إخبار ساكنة البنايات المحيطة بضريح سيدي عبد الرحمن بعين دياب بمغادرة المكان لهدم المنازل المهددة بالانهيار وإعادة تأهيل الضريح وتحويله إلى موقع أثري وسياحي بأبعاد روحية. حسن لحمتي. منهم من يقطن هنا قبل 40 سنة، ومنهم من ارتبط معيشه بضريح سيدي عبد الرحمن، بينما آخرون ينشطون خارج الجسر. سمح لنا بالولوج إلى مساكنهم التي تخيم عليها الرطوبة. انا 25 عام وانا انا ولادي، انا خدمتي خدمة في الديور، تنخلص كرايه ونخلص الماكلة والشراب. في بحر الأسبوع الماضي تم تبليغ السكان بمغادرة المكان من قبل مقاطعة أنفا. في هذا الإطار خرجوا لجان مختلطة مكونة من جميع المصالح، وقامت بزيارات ميدانية للضريح. تبين وجود 37 بناية فهي عشوائية في المحيط ديال الضريح. هذا الشاب يقطن هنا قبل 40 سنة، فوجئ بقرار المغادرة الذي حسمت فيه اللجنة المختلطة. حنا تبلغنا بالإفراغ وعرفنا هذا الشيء غادي يتهدم، غيبقى غير الضريح واقف بوحدو، ولكن خاص شوية الإنصاف. هيكلة الضريح وتأهيله هو قرار بين يدي المسؤولين عن وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية لإعادة الإشعاع لهذا الضريح. من أجل تأهيل بعض المواقع الاستراتيجية والأساسية في مدينة الدار البيضاء، ويأتي على رأسها سيدي بليوط وسيدي عبد الرحمن، من أجل أن تعود لها تلك الصفة التي كانت للولي قديما، وهي صفة التوجيه والتأطير العلمي والتربوي. منذ مدة تم عقد مجموعة ديال الاجتماعات مع المصالح المعنية ومع بحضور الأوقاف والشؤون الإسلامية، فتبين أن محيط ضريح سيدي عبد الرحمن الكائن بعين دياب به مجموعة ديال البنايات اللي هي عشوائية، وبالتالي تهدد الساكنة وتهدد المارة. فتم إصدار مجموعة ديال القرارات من طرف مصالح مقاطعة أنفا قصد الإفراغ ومنع النزول بهذه البنايات. مقالات وتدوينات على صفحات مواقع التواصل الاجتماعي تناولت الموضوع، تطالب بإعادة النظر فيما يحدث هنا. بالمقابل تعكف الإدارة على إخراج مشروع بطابع روحاني وسياحي ينسجم مع خصوصية الشريط الساحلي. الأخوات تحية لكم كبيرة، جزاكم الله خيرا، شكرا لكم، الله يكبر بكم، الله يجازيكم بخير. اليوم غادي نقرب لكم واحد الصورة ديال سيدي عبد الرحمن. اليوم الجمعة شهر 1 أخوتي العزاز، شهر 1 فيه 12. غادي نقرب لكم الصورة، غادي نمشي ونوريكم اليوم كاين الهدم ديال سيدي عبد الرحمن. إخوان هانتوما بقاو معنا، غادي نمشيو ونشوفوها. هو جاي في البحر اخوتي العزاز كما تتشوفوا، وحداه المول، راه هو المول لهيه اخوتي العزاز. هذا هو سيدي اخوان، تيتم الهدم ديالو لحقاش تيقولوا الشعوذة وكذا. الاخوان بقاو معنا تنوصلوا ان شاء الله باذن الله. ها هو غادي تشوفوه على مباشرة ان شاء الله باذن الله. تحية لكم وبقاو معنا ما تمشيو فين. وان هنا، ولكن بغيت نقرب لكم الصورة مزيان، ولكن اللي ما خلاوناش السلطات اخوتي العزاز. انا دابا تنقرب لكم غير شوية باش تشوفوا. هانتوما كلشي راه كاين، هانتوما راه السلطات، راه الوقاية المدنية، راه الوقاية المدنية، راه السلطات، راه كلشي اخوتي العزاز. ولكن بغينا باش نقرب لكم الصورة، ولكن غادي ندوز من هنا. هانتوما غادي تشوفوا، ها هو دابا راه ما كاينش الماء. شوفوا خوكم دريس فينا يغامر باش نقرب لكم الصورة مزيان. شوف ها انت باش تشوفوا مزيان، بقاو معنا. شوفوا خوكم دريس المغربي فين داخل بحوايجو، ها انتم ها بحوايجو باش نوريكم الصوره، باش نقرب لكم شوية الصورة اخوتي العزاز. ها انتم ها الكاميو غادي، ها هو الكاميو غادي اخوتي العزاز، ها هو غادي خارج داكشي. خاص راه صافي ما بقاش سيدي عبد الرحمن، ما بقاوش فيه هذوك السكان. ها انتم غادي تشوفوا مزيان، شوفوا خوكم مزيان اخوتي العزاز، تعاونوا معنا. شوف كي غامرت، ها انتم ها انا في الماء، ها انا في الماء اخوتي العزاز باش تشوفوني، ها انا في الماء فين كاين باش نمشي نصور لكم. ما بغيت ندوز من لهيه ولكن ما خلاونيش اخوتي العزاز، لحقاش صوروا الناس مع 7 الصباح، 8 الصباح، 9. انا تصليت الدور ديالي اخوتي العزاز، عاد وصلني. بقاو ما تمشيو فين تنوريكم، وكاين غادي نوريكم شي لقطات، ولكن لحقاش باش تبقى هي ذكرى، باش تبقى ذكرى ديال سيدي دياب اللي جاي في البحر، في وسط البحر اخوتي العزاز. راه تيجيو عنده الناس وتيجيو عنده الزوار تيزوروه سيدي عبد الرحمن. ولكن دابا السيد اخوتي العزاز راه مازال، ولكن السكان اللي كاينين حداه اللي مجاورين معاه صافي تم الهدم ديالهم. الاخوان والاخوات متتبعين بقاو معنا وما تمشيو فين. شوف هادشي وسيدنا دير شي حل لهاد الناس، راه مساكن ما عندهمش فين يمشيو، راه كيهزوا في سدادرهم من تحت الارض. حشومه هادشي، راه ما عندناش يدين. واخا السلام عليكم. واش حنا باينة عندنا حالة الشوافات؟ واش باينة عندنا حالة الشوافات؟ دوري دوري باينة علينا. وقفي لهنا، وقفي. بالليل كان ما عندناش ما ناكلو، عشنا هنا عمر، عشنا سنين. شحال من عام هنا؟ جيت انا عندي 3 سنين، دابا عندي 50 عام. ساكنة هنا؟ ساكنة هنا، هو بيتي هو الاول ريبو. هنا واش سكنه او لا خدامه بشي حاجة؟ سكنانين، ما خدامين حتى شي حاجة، ما خدامينش، كنا شوافات، كنا دايرين ديور، كاع ما خارجين نقلبوا على الكرا. تيجوا الناس يعوموا هنا، يلوحوا البيكينيات، يلوحوا الحوايج، تيجيبوا الدجاج، فين كاين المشكل؟ هادشي راه معروف على الاضرحة، ماشي عندنا حنا، راه جميع الاضرحة. واش حنا اللي قالوا علينا هادشي؟ راه حشومه، راه كاين اللي عنده زينة ديال الدراري هنا، راه حنا عشنا عمرنا هنا. السلطات عطاتكم البديل، ريحوا ما عندنا حتى شي بديل، حتى شي بديل ما كاين. فين هو هاد البديل؟ وري ليا. انا براسي عايشه مع خويا، غدا ولا بعدو يخرجني، غنبقى جالسة معاه. يلا قول لي، راه الانسان راه الله يحسن العوار، حنا ما كرهناش. الاكثرية اللي ساكنين شنو الخدمة ديالهم؟ شنو الخدمة ديالهم الاكثرية؟ كلشي عايشين مسكين، اللي تيخدم في البحر، اللي تيصيد الحوت، اللي تيجمع بوزرو، كل واحد واش يدير. عشنا عمرنا هنا. ها هو هذا تا هو. بقى هي الضريح ديال سيدي عبد الرحمن اللي بقى، واللي حداه دوك السكان اللي كاينين حداه اخوتي العزاز ما بقاوش. هانتوما كما تتشوفوا الجرافه، ها هي الجرافه اخوتي العزاز. ها انتم انا تنزومي لكم باش تشوفوا. ها الناس تيهزوا حوايجهم وتيخرجوا اخوتي العزاز، الناس تيهزوا الحويجات ديالهم. دوك الناس اللي كانوا ساكنين في سيدي عبد الرحمن، دوك البيوت اخوتي العزاز اللي كانوا تيقولوا عليهم الشعواده وكذا وهادي، صافي راه ما بقاش، تم الهدم ديالهم اخوتي العزاز. هانتوما كما تتشوفوا راه سيدي عبد الرحمن جا في البحر، في وسط البحر اخوتي العزاز كما تتشوفوا. هانتوما كلكم تشوفوا كل شيء بعينيكم اخوتي العزاز. ولكني بغيت ندخل لداخل ولكني ما بغاوش اخوتي العزاز، احتراماتي لهم. نتوما غادي تشوفوا، وبغيت نوصل لكم شوية ولكن اخوتي العزاز والو، ما كان تصوير الصباح اللي كان تصوير اخوتي العزاز، الصباح اللي كان تصوير. ايوا الجرافه ها هي، ها هي اخوتي العزاز، ها هما الاخوان خدام تيتكلموا، الحوايج ديالهم تيهزوا، كل واحد تيهز حوايجو اخوتي العزاز ويمشي. وانا نقربوا لكم شي شوية ولكن اخوتي العزاز سمحوا لينا بزاف، هادشي اللي كاين اليوم الجمعة، يوم الجمعة اخوتي العزاز تم الهدم ديال سيدي عبد الرحمن اللي جاي في البحر اخوتي العزاز، حدا عين الدياب وسط البحر. الاخوان انتم كما تشوفوا هاد الاخوان اللي كانوا هنايا صافي ما بقاوش، و تيقولوا كاينه الشعوذة وكاين كذا، قال الناس تيجيو هنايا الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي باش تعرفوا المول. ها هو حمول اخوتي العزاز حدا سيدي عبد الرحمن في البحر اخوتي العزاز. ها انتم باش اللي بغى يجي اخوتي العزاز راه ما بقاش السيد، باش تفهموا اخوتي العزاز، السيد صافي. دوك الناس اللي كاينين تما ما بقاوش اخوتي العزاز. انتم تتشوفوا كلكم تشوفوا غادي ندوزو، ولكن بغيت ندوز لكم من هذيك الجهة، ولكن اخوتي العزاز صافي التصوير كان في الصباح، انا جيت معطل شي شوية، لكن انا تنقل لكم شوية ديال شوية اللي كاينه بعدا انتم تتشوفوها. وانا غادي ندوز دابا من هنا غادي ندوز، غادي نقطع هادشي دابا، غادي نقطع لهيه، عاد ندوز دابا هنا وعاد نخرج لهم عندهم ليه في كاينه الوقاية المدنية. ها انتم الوقاية المدنية، وراه السلطي. هاد الدخلة ديال سيدي عبد الرحمن هي هادي اخوتي العزاز، هي هادي كما تتشوفوها حتى لتما. بغيت نطلع هنا بغيت نطلع اخوتي نوريكم دوك البلايص اللي كانوا فيها السكان، واللي كانوا فيها الناس، واللي كانوا فيها داك اللي كان اللي تيجي تيزور هنايا. ايوا صبروا معايا اخوتي العزاز، غادي يقطع في الماء، غادي نقطعوا في الماء اخوتي العزاز. ها انتم انا غادي في وسط الماء، غامرت بالسبرديله ديالي اخوتي العزاز. ها انتم كما تتشوفوا غامرت بالسبرديله ديالي والماء، وراه سيدي عبد الرحمن راه هو. بغينا نديرو لكم شوية ديال المجهود ديالنا باش نوريوكم هادشي اللي اليوم اللي كان الهدم اخوتي العزاز ديال سيدي عبد الرحمن. وانتم الناس راه عارفين في مدينة الدار البيضاء ديال الاخوان تم الهدم ديالو اليوم مع 7 ديال الصباح، والناس شكاو والناس كذا، الناس قالوا هادشي تيجيو الناس تيديروا الاخوان شي الشعواده وكذا وهادي. ايوا الله يبعد علينا هاد الشعواده اخوتي العزاز. هادشي اللي كاين. انا قطعت اخوتي العزاز. شوف فين قطع خوكم غادي في الماء. انا الله يحفظك اخويا، الله يعاونك. سيدي عبد الرحمن الاخوان اللي اليوم اللي هما الاخوان راكم عارفين الهدم ديالو اليوم الجمعة الاخوان على الساعة 7 صباحا، وما كانش عندي ال message، ما وصلناش ال message اخوتي العزاز، وصلنا message معطل، ولكن انا جيت دابا وانا عطيتكم شوية ديال اللقطات. انتم كما تتشوفوا، شوفوا هاد الناس اللي كانوا هنايا ما بقاوش اخوتي العزاز، صافي راه تيهزوا حويجاتهم وما عارفين غادي يمشيو، و تيحيدوا هادشي ديال الشعواده اخوتي العزاز، تيقولوا كاين الشعواده هنايا كاين كلشي، ايوا راه تيحيدوا هادشي اخوتي العزاز. تحية للسلطات، تحية للدرك الملكي، وتحية للوقايه المدنية، وتحية للقوة المسلحة الملكية الاخوان، وتحية للجميع كاع اللي تينظف هادشي اخوتي العزاز وتيكون قاد بالمسؤولية. تحية لكم كبيرة وجزاكم الله خيرا، وديما شعارنا هو الله الوطن. جي اخوتي العزاز تحت القنطرة، شوف خوكم فين جا تحت القنطرة اخوتي العزاز، باش نصور لكم عاوتاني هاد الجهة يا اخوتي العزاز. ها انتم واخا راني تنفزك، والله الا تنفزك، شوف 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 شوف، والله الا راه تنفزك. شتي رجلي فين كاين اخوتي العزاز؟ ها انتم ما بقى لا السكان، ما بقى حتى شي حاجة من هاد اخوتي العزاز. انا نرجع بعدا اللور، عين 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 بعدا اللور، عين عين عين. الخوت العزاز تحية لكم. درت المستحيل ديالي اخوتي العزاز، درت المستحيل ديالي باش نشد لكم واحد التصوير تيهدموا البيوت اللي كانوا ساكنوا فيهم الناس الاخوان اللي سمعناه قالك كاينه نايضه النيت ديال بصح ديال الشعواده وكذا. الله يحفظنا ويحفظكم اخوتي العزاز. درت المستحيل ديالي يا قبيلة تنقول لكم ما خلاوني، ولكني راكم عارفين خوكم دريس المغربي هذا، ما تخافوش عليا. درت المستحيل ديالي، دخلت في الماء ودخلت بالسبرديله ديالي ودخلت كلشي ودوزت لهم من واحد الجهة باش نصور لخوتي وخواتاتي باش يشوفوا، وتبقى هذه ذكريات ديال الطريح سيدي عبد الرحمن. او ما تيهدموا البيوت الاخوان اللي كانوا فيهم الناس واش نقول لكم، الله يبعدنا ويبعد لكم هاد جيت لكم من تحت عاوتاني من جهة اخرى، من جهة اخرى تحت القنطرة اخوتي العزاز. ها انتم انا غادي نزومي لكم صافي، بقى غير الطريح بوحدو اللي بقى. ها انت طريح سيدي عبد الرحمن بوحدو اللي بقى. انا تنزومي لكم باش تشوفوا. وسمحوا لنا على الصوت، راه كاين البحر. نتوما انا تنزومي لكم طريح بوحدو اللي بقى صافي، كاع السكان المجاور اللي حداه، هذاك الشيء اللي كاين حداه ما بقاش صافي. الناس خدام تيهزوا حويجاتهم وتحيدوا من تما الاخوان، وغادي يبقى غير سيدي عبد الرحمن بوحدو، مبقاش داكشي اللي داير بها خوتي العزاز، ما بقاش. ها نتوما انا غادي نقرب لكم شي شوية عاوتاني. انا جيت لكم هاد الجهة، ها الكاميو ها هو غادي، ها الكاميو ها هو غادي اخوتي العزاز. واللي عليا راني درتو لكم اخوتي العزاز، صبروا عليا وقبلوا عليا هادشي اللي كاين. وجيت في 7 الصباح غادي نوريكم مزيان، ولكن اخوتي العزاز انا غامرت معكم دابا غير باش تشوفوا حتى نتوما، باش اللي زعما اللي قال زعما راه السيد راه فيه السكان وفيه كذا، صافي راه ما بقاش داكشي اخوتي العزاز، صافي شطبوه هاد الصباح. هاد الصباح كلشي تهدم اخوتي العزاز، كلشي تهدم، بقى غير السيد بوحدو ديال الاخوان كما تتشوفوا. ها نتوما الطيرة هو غادي، ها نتوما. ايوا هادشي اللي كاين هاد الصباح، وهادشي اللي سمعنا اخوتي العزاز هاد الصباح. حنا جينا دابا راه صليت الظهر ديالي اخوتي العزاز، عاد وصلني ال message ديالي اخوتي العزاز. هاد يلا تحية لكم وبقاو معايا مازال واحد شوية نكمل مع اخوتي العزاز. السهرات في الصيف راه تيديروا السهرات هنايا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، ها نتوما كما تتشوفوا هو هذا اخوتي العزاز، هو هذا هادشي اللي كاين. انا وصلت لكم هادشي اللي كاين اخوتي العزاز هذا النهار هذا. تحية لكم وبقاو معنا وما تمشيو فين، ومازال غادي نوريكم واحد شوية عاوتاني. الله يكبر بكم الله يجازيكم بخير، غير اللقطات باش تبقى ذكرى. انا جيت لكم عاوتاني من هنا باش تشوفوا من هنا ومن هنا اخوتي العزاز من جميع الجوانب. جانب اخر اخوتي العزاز، انا راه دوزت لكم جميع الجوانب باش تشوفوا اخوتي العزاز. بقى سيدي عبد الرحمن، بقى فيه الطريح سيدي عبد الرحمن اللي بقى، هادشي اللي بقى كاع هذوك اللي السكان اخوتي العزاز اللي كانوا هنا صافي. اليوم ذو سنين، سنين قالك اللي دوزو هنا، قالك اللي جا قال لك اللي سكن هنا تقريبا. ثاني مشيت لكم واحد الجانب اخر عاوتاني باش نشد لكم الاتجاه ديال سيدي عبد الرحمن كله. ها انتم انا غادي نزومي لكم دابا باش تشوفوا. انا مشيت لكم جميع الاتجاهات اخوتي العزاز. ها الكاميو ها هو غادي حويجاتهم الاخوان. الناس قال لك دازوا تقريبا هنايا شي 50 عام، 50 عام هما الناس ساكنين هنايا. سمعت انا الناس يقول لك راه دوزنا 50 عام، كبرنا هنا ودوزنا هنايا. ايوا اخوتي العزاز صافي، متى تجي شي حاجة قال كون فيكون. يا الاخوان انتم كما تتشوفوا مشيت لكم جميع الجوانب باش تعرفوا شنو كاين. وها هذا هو الطريق ديال غير السيد بوحدو والسكان اللي كاينين ما بقاوش. يا الاخوان والاخوات تحية لكم كبيرة وجزاكم الله خيرا. اخوتي العزاز تنقول لكم شكرا لكم وبارك الله فيكم والله يجازيكم بخير. كاع اللي تيدعمنا وكاع اللي تيعطينا ال like وكاع اللي تيكون معنا الله يجازيه بالخير فضلا وليس امرا. اليوم ورينا لكم سيدي عبد الرحمن الاخوان شنو طرا في هذا النهار هذا. اليوم خوكم دريس هادشي اللي وراكم، الله يعاونكم واحتراماتي لكم والله يعاونكم. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز واحتراماتي لجميع الناس اللي تيكونوا معنا.